سالي تو الموند خوتي المغاربه، مرحبا بكم في درس اخر من لونغاج سي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بوكل فور. دونك هي اللي بقات لينا تقريبا من هادشي كامل ديال لي بوكل ايتترا، لي تيستمون لي تيست ايتترا. اشنو هي فور؟ فور تو سامبلومون كنعرفوا فيها شحال من دوره غنديروا. كما قلت لكم مثلا باغ اكزومبل عندي واحد البيسين عارف شحال تيهز بالمتر كيوب، مثلا كنهز مثلا 20 متر كيوب، دونك شحال. وعندي واحد البومبه كتدخل الماء كلها بالمتر كيوب، يعني شحال من خطره غادي تدخل. الا كان عندنا 20 دونك كما قلنا الا كان فيها 20 ولا بومب كتصيفط لينا واحد، يعني شحال من خطره غادي دير 20 دوره، دونك 20 لوب. فوالا دونك داكشي اللي كندير ليها. دونك جو بو بروغرامي واحد البروغرام ان الغوريثم اللي كيدير هاد القضيه. كنبروغرامي هذيك البومبا، كنقول لها فوالا كندخل ليها واحد لا بوكل، غتقول لها فوالا تو فا اكزيكوتي هاد الدخان ديال الماء، ضغط الماء. فوزالي évacuer de l'eau كل chaque seconde tu vas évacuer 1 mètre cube pendant 20 fois. Donc 20 fois tu vas répéter هاد القضيه ديال الضخ ديال ما فيكوسيون de l'eau 20 fois. Après tu vas t'arrêter tout simplement، هي غتحبس والبيسين غادي يعمر. هنا كنعرف شحال فيه، بينما قلت لكم الا ما كنعرفش كنديروا النقطه ديال واي. دونك هادشي اللي غنديرو. دونك لا سانتاكس ديال فور في لونغاج سي هي فور اي تيكال ا زيرو، كنبداو من زيرو. اي est inférieur à 20 اي بلس. دونك فوالا دونك هي لا بوكل فور. وهنا تنجيو وتنديرو التريتمون ديالنا. التريتمون مثلا غنقولو لا فونكسيون رومبلير، كنعيطو لا فونكسيون رومبلير. فوالا تنديرو فور اي تيكال، هي كنبداو من الزيرو، يعني كنقولها شحال من خطر من زيرو حتى ل 20، من زيرو حتى ل 20 اللي هي 20 مره صفر، حيت نحسبوا الصفر، الصفر والواحد والجوج والثلاثه والاربعه خمسه سته سبعه حتى 19 اللي هي 20. دونك من اي كتساوي زيرو حتى اي تنفيغيور قطعا من 20 اي بلس كنانكريمونتيها مره وحده، يعني تانكريمونتيها طق وتدير رومبليغ. وانا رومبليغ هاد لا فونكسيون رومبليغ هي اللي غتبقى تلوح لينا في البيسين 1 متر كيوب. عاوتاني طراق 1 متر كيوب، طراق 1 متر كيوب، طراق 1 متر كيوب pendant combien de fois 20 fois. وإلا كان البيسين تيهز لنا 20 متر كيوب il va évacuer 20 mètres cubes d'eau et elle va s'arrêter. غتحبس. من بعد فاش غادي تحبس on va sortir. شحال غيكون في اي؟ غادي يكون فيها شحال؟ تكون ضربات 20، يعني بدات من الاخر من صفر حتى ل 19، من صفر حتى 19 اللي هي 20. دونك انت صفر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. دونك هي هذيك. دونك من صفر حتى ل 19 هي 20 دوره. غدير 20 دوره وغتحبس. فاش غتكمل 20 دوره غتلقاو البيسين تعمرت فيه 20 متر كيوب. دونك الا كان تيهز 20 متر كيوب غادي يعمر وغتحبس. دونك هذا ان الغوريثم اللي كنعرف دافونس شحال من دوره غادي ندير. دونك هذه لا سانتاكس ديال لا بوكل فور. كندير فور هنايا، كندير اي كنبدا كتساوي الصفر واش من عدد غادي تحبس فيه. هنا كندير شحال من عدد نومبر ديال العدد ان مثلا، وهنا كنعطيها من اش من تتبدا. اي مثلا كتبدا من زيرو تقدر تبدا من شي عدد اخر. وهنا كنديرو لو تريتمون ديالنا، تريتمون. فوالا ابخي الا كانوا بزاف ديال التريتمون تندير لي زاكولاد. الا كان تريتمون واحد ما كنحتاجش لي زاكولاد. دونك دائما في هاد لي كونديسيون في هاد لي بوك ايتترا الا كان باغ اكزومبل في اف مثلا باغ اكزومبل كيما شفنا في اف الا كان انستركسيون وحده ما كنديروش لي زاكولاد، ولكن الا كانوا بزاف يعني جوج ثلاثه الفوق ضروري انكم تستعملوا لي زاكولاد. دونك فوالا هذه لا نوسيون ديال لا بوكل فور. نتمنى انكم تكونوا فهمتوها وعجبتكم، والى اللقاء في درس اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.